أهلا وسهلا بكم. الشعار الرسمي لكأس إفريقيا مزين بالزليج المغربي، أيقونة الأصالة والفخامة، مستوحى من تراث المملكة المغربية. الاتحاد الإفريقي لكرة القدم كشف على الشعار الرسمي لبطولة كأس إفريقيا اللي غيحتضنها المغرب يوم في 21 ديسمبر 2025 حتى ل 18 جونفي 2026. وكنشوفوا الشعار مزين بالزخارف المغربية التقليدية. وكالعادة خرجوا لنا أبواق الجارة الشرقية العالم الآخر كيتهمونا بسرقة الجليج المطبوع في الأقمصة، قال لك تراث جزائري. ونتحداكم نلقاو في الجزائر ورشة وحدة لصناعة الزليج، أنتم فقط سرقتوه ولصقتوه في الأقمصة ديالكم. أما الزليج المغربي فهو مستوحى من الصناعة التقليدية المغربية العريقة. وفي هذا الصدد عملية سحب قرعة كأس إفريقيا غادي تتم يوم الاثنين إن شاء الله بالمسرح الوطني محمد الخامس في الرباط. ولكن كنلاحظوا غياب وليد صادي. وليد صادي هذا رئيس الاتحاد الجزائري على فكرة لكرة القدم، هو لم يحضر لسحب القرعة. ورسلوا لنا السويسري فلاديمير بيتكوفيتش وهو مدرب المنتخب، وكنا متوقعين صراحة هذه الخطوة. عوض ما يرسلوا لنا من يمثل الكرة الجزائرية رسلين لنا واحد سويسري، وهذا الشيء كيأثر على صورة كرة القدم الجزائرية. وعلى فكرة أن قرعة الكان كيحضروا لها قامة الرياضة الإفريقية ورؤساء الاتحاديات اللي كيمثلوا كل دولة، وكيبقى غياب رئيس الاتحاد الجزائري محط أنظار وتساؤلات. مع أن ما نديروا العالم الآخر هكا كيفكر.